السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا بصحة جيدة وباحسن الاحوال. في هذا الفيديو هذا غادي تشوفوا معايا ملاقيه بربعه ديال الغرزات على بركة الله. غادي ندير بناء الغرز بربعه ديال الغرزات. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة. غادي نشد في الجهة الثانية ديال الثوب. دابا غادي نشد فهاد الغرزة هادي، لحقاش هنايا غيكونوا عندي 4 الغرزات. هادي اللي شديت فيها جوج، ثلاثة، أربعة. غادي ننقز واحد، جوج، ونجي نشد في هاد الرابعة ونشد في الثوب. غادي ندخل البرا في هاد الخيط هذا، وغادي نشد بغرزه ديال الرانده وغنجيبها لهاد الطرف هذا، وغادي نشدها بهاد الطريقة هذه. خاصها تكون عندي هنا في هاد الطرف هذا. من بعد ما شديت هاد الغرزه هذه، غادي نعاود نجي نشل لهاد الغرزه اللي في الطرف، ها هي عندي هنايا، غادي نشد فيها وغادي نشد في الثوب. دابا ثاني فاش غنكون راجعه، غادي نهز غرزه من هاد الخيط هذا، وغادي ندخلها في غرزه ديال الرانده، وغادي نجر لجهة الثوب، نجرها باش تكون هاد الغرزه هادي لاصقه ليا على هادي اللي ضربت في الثوب. وغنجي لهادي اللي في الطرف هنايا، ما بين هادي اللي ضاربه اللي ضاربه هنايا في هاد الخيط هذا وهادي اللي في الثوب، غنهز غرزه. وغنشد في الثوب. الا لاحظتوا هنايا غيولي عندي واحد، جوج، ثلاثة، ثلاثة ديال الخيوط. غادي ناخذ خيط هكايا وغادي نهز منه غرزه، وغادي نجرها جهة الثوب باش كتكون هنايا مقاربة ليا هنايا مع هاد الغرزه هادي، ما كتجيش الوسط، باش كيبقاو ليا هاد الخيوط هادو تيبقاو ليا مفارقين. غادي نجمع هاد ثلاثة الخيوط كاملين بثلاثة، غنجمعهم بغرزه ديال الرانده، ونجيب الغرزه نحطها وسط هاد الخيوط هادو باش تولي عندي بحال الفراشة. وغادي نجي لهاد الغرزه هادي اللي في الطرف ما بين هادي وهادي، غادي نهز منها غرزه. ونشد في الثوب. ثاني غادي نجي لهاد الخيط هذا، غادي نهز منه غرزه هيا ونجرها جهة الثوب بنفس الطريقة. هنايا غادي نجي نهز ما بين هادي وهادي، ونشد ثاني في الثوب، نهز غرزه من هاد الخيط، نمشي ما بين هادي وهادي، نهز ثاني غرزه. كنبقاو نخدموا بنفس الطريقة، خاصكم غير تفهموا الدقة المرة الاولى صافي كتبقاو تخدموا بنفس الطريقة. ثاني غادي نشدها في الثوب. كنعاود نهز غرزه ونقربها للثوب، عاد نزيرها ونجمع تاني هاد ثلاثة ديال الخيوط، واحد، جوج، ثلاثه، ثلاثة الخيوط. غادي نجمعهم الوسط بغرزه ديال الرانده باش تولي عندي ديك الفراشة اللي بغيت هنايا. وغادي نجي ما بين هاد جوج خيوط هادو، ما بين جوج هاد غرزات، غادي نهز غرزه ونشد في الثوب تاني. نجي لهاد الخويط هذا الاخر اللي خدمت، غادي نهز منه غرزه وغنجي ما بين هاد جوج غرزات تاني، نهز غرزه وكنبقى نخدم بنفس الطريقة. هنا غادي نوريكم كيفاش غادي تبدلوا الخيط من بعد ما تكملوا. هنا مثلا انا قربت تسالى ليا الخيط، انا خدمت هاد الغرزه اللي في الطرف، غادي ندخل الخيط اللي بقى ليا، غندخلو واحد المسافة ديال سنتيم ونص، جوج سنتيم، ديروا حتى لجوج سنتيم، دخلوا الخيط وسط الثوب. ها هو دخلته هنايا، وغنجيب خيط جديد وغادي نكمل به الخدمة. غنشدو مباشرة في الثوب، نكمل الخدمة كيف ما خدمت في الاول. وهذا الخيط هذا ما كنقطعوش حتى كنقرب ليه، حتى كاع تنوصل ليه ولا تنقرب، عاد تنقطعو من هنا على الطرف ديالو على الحد. غادي نوريكم كيفاش بالنسبة للبنات المبتدئات، شي خطره راه شي تفاصيل بالنسبة للبنات المحترفات ما تيبغيوهمش، شي بحال تيجيهم الفيديو غير طولناه، ولكن راه بالنسبة لوحده مبتدئة بالعكس هاد التفاصيل هادو راه كتبغيهم، تتبغي تلقاهم في فيديو واحد، ما كتبغيش عاد تبقى تقلب في فيديوهات. هنا فاش قربت لهذا الخيط هذا صافي غادي نقطعو، صافي راه خدمت عليه بزاف، يعني راه ما يمكنش لا يتقطع لا يتحل، صافي راه خدمت عليه صافي. وكنخدم بنفس الطريقة، فاش ثاني كيتسالى لي الخيط كنبدلو بنفس الطريقة. كنتمنى هاد الملاقيه هذه تنال اعجابكم وتستافدوا من هاد الفيديو هذا. الا كنتوا اول مرة كتزوروا القناة ما عليكم الا الضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم دائما الجديد ان شاء الله.